شربتي شي مدام؟ صار لي ساعتين عم بستناك. طيب قديش بتاخدي إذا تركتي حسان؟ اترك حسان؟ اعتبريه عرض، فكري فيه. أنا جاي أتفاهم معك بالنيابة عن وائل، ماني جاي لحتى أتشرشح. وأنا بكرر عرضي، فكري على مهلك. وائل كيف بده يربي ابنه؟ هذا شغلنا نحن مو شغلك أنت. بجيب له أحسن مربية بالبلد أو بجوزه. ومين هي اللي بدها تقبل تتجوزه؟ كتار بنات عائلة. غيره شو في عندك عروض؟ هلا صار وقتك، تفضلي حضرتك اعطينا عروضك. الو اهلين ابو عبدو. لك اخي اتفقت انا وياك بيل كتير طابق. لا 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 لا، يا ارضي يا اول فني، ما بمشي الحال، وبدي اياه بنص السوق وقريب عليه كل شيء. اخي اللي بده يسكنه واحد اعمى. هلا لا تعذبني ولا تعذب حالك، هي شروطي. شكرا. وين وائل؟ ما دخلك. انتوا ليش بتكرهوني؟ مين نحن؟ انتوا رفقات وائل. وليش لحتى نحبك؟ ولك انت من وقت اللي جوزتيه بعدتيه عن كل شيء، عن عالمه وناسه واهله، عن كل شيء. لو كان بده اياكم او بده اهله ما كان في قوة بالارض بتقدر تمنعه عنكم، بس هو كان حابب يجدد حياته معي انا وبس. لك هي المعادلة الغبية اللي عم تحكي فيها ما بتدل الا على شغلة وحدة بس، انه انت وحدة انانية وخسارة فيك وائل من الأول. أنا مستحيل أقدر أتفاهم معك. بعت لك المحامي.